مشاهدينا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ إن شاء الله كمان. أنا يوم أنا وصديقتي شفا نلعب الكلب. تعال تعال، اليوم رح نقلب على الكلب بدون ما نخاف منه. تعال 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 تعال. دونكي دونكي، أنا ما بخاف كلب، بس الشبك مقفول. تعال تعال تعال. دونكي دونكي، هون هون. دونكي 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 دونكي. يو عنا كلب كثير حلو، بابا خاف منه. تعال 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 تعال. هون هون. تعال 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 تعال. دانكي دانكي دانكي. تعال دانكي. تعال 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 تعال. تعال دانكي تعال دانكي تعال دانكي دانكي دانكي. تعال دانكي دانكي دانكي. كثير بحب الكلب، انتوا كمان بتحبوا الكلبات الكبار؟ أنا عندي كثير كلاب، عندي كلبة صغيرة، كلبة كبيرة كثير. أصلا أنا ما بخاف، أنا رنين مش جريئة، أصلا أنا ما بخاف كلب. هاي صديقتي شفا كمان قلبها دقي. ديري بالك على الكلب، على الكلب وحطي له أكل حرام. okay يعني جمعان، أنا بدي بالي عن الكلب. bye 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 حبايبنا، أنا ودعت شفا وفتت على البيت.